يا أهلا وسهلا فيكم. دامة المقصان أو اللعب المزدوج. ناصيف اللحام بعد ما انتهى من دامات المقص انتقل إلى دامات المقصان، يعني مقص يتبع مقص، ولكن الحاج الداعوق استبدل هذا الاسم وخلاه اللعب المزدوج، بحيث أن يكون هذا الاسم أشمل من أن تكون مقصين ورا بعض. فاللعب المزدوج يشمل مقص من بعد المقص، مثلا دامة الأربع، أو نقرة بعدين مقص، أو مقص بعدين أكثرية بالدامة، وهكذا. يعني اللعب المزدوج أي لعبة تاخذها تنقص ومن بعدها تاخذ لعبة ثانية. شوف معي، شوفوا معي هالدامة، طيب 3 كش واحدة، وقص وياه، انقطعت، يعطي هذه اللعبة الثانية. لعبة جميلة للبطل عبد الله العجمي من دامات اللعب المزدوج. أخذ دامة الأربع ثم انقطعت، هذه بعدها مباشرة اللعبة الثانية. دامة الأربع وراها مقص. لعبة جميلة أيضا لوليد الأنصاري. واللعبة الثانية وراها دامة الأربع. من دامات اللعب المزدوج الجميلة لعبة للعم خالد العنجري. هذه اللعبة الأولى قطعت، هذه اللعبة الثانية. لعبة للبطل موسى رويح. مجبور ياكل الزود. قطعت اللعبة الأولى، هذه اللعبة الثانية. من دامات اللعب المزدوج. بداية دامة الأربع. هذه اللعبة الثانية. من دامات اللعب المزدوج الجميلة للعم خالد العنجري. قطعت اللعبة الأولى، هذه اللعبة الثانية. أيضا لعبة للعم خالد العنجري أبو محمد. أخذ نقرة، انقطعت، بعدها مقص. من دامات اللعب المزدوج للعم هارون الرويح. هذه اللعبة الأولى انقطعت، هذه اللعبة الثانية. من دامات اللعب المزدوج المفيدة للعم خالد العنجري. خلصت اللعبة الأولى، هذه اللعبة الثانية. لعبة جميلة وغير متوقعة من لعبات أو من دامات اللعب المزدوج. اللعبة الثانية من الدامات المفيدة باللعب. انقطعت اللعبة الأولى. اللعبة الثانية صارت دامة الأربع. دامة بسيطة من دامات اللعب المزدوج. هذه دامة لي من كتاب العنجري الجزء الثاني. صغيرة ومخفية. بعدها دامة الأربعة. لعبة جميلة لمحمد محمود المصري. انقطعت، خلصت اللعبة الأولى. اللعبة الثانية. انتهينا أعزائي المشاهدين من الجزء الأول من اللعب المزدوج. نلقاكم إن شاء الله في الجزء الثاني. مع السلامة.